حضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لكل الشرف اساتذة الشعراء منكم انا بينكم، يعني الله يحفظكم، الله يستر عليكم ان شاء الله. علي بن ابي طالب عليه السلام كيف انطلبت؟ انا اعتقد فيديو صار كيف انطلبت؟ هو نفس الطير هذا الواقف على كتفي منه اليكم. طير على كتفي وانا بحضره علي بن ابي طالب قائلا: ها انا من نسل طير في زمان، ها انا من نسل طير في زمان كان حيدر يحكم وهو الامير. قال جدي لابي عن جد خير، بوقت حيدر ناكل ننام ونطير. اي عش النبني، ها انا من نسل طير في زمان كان حيدر يحكم وهو الامير. قال جدي لابي عن جد خير، بوقت حيدر ناكل ننام ونطير. اي عش النبني كان مبنيات العشوش وحنطة دوصنا وشعير. قلنا لا اي عش النبني، انا من نسل طير في زمان كان حيدر يحكم وهو الامير. قال جدي لابي عن جد خير، بوقت حيدر ناكل ننام ونطير. اي عش النبني كان مبنيات العشوش وحنطة توصلنا وشعير. كنا نهتف يا علي في كل صباح. حنطة توصلنا وشعير، كنا نهتف يا علي في كل صباح. خاف واحد بينا ما يقدر يطير، السر لم يفشيه اذ قال الرسول ايش حكوا لك؟ راسا يطلع لبير. نحن نعلم لم يكن يملك رغيف، ورغم هذا سوالفه تشبع شعير. كل يوم كان في وقت الطعام القاسم الله بحلقة وبحلق الفقير. تزوج طير، كل يوم كان في وقت الطعام القاسم الله بحلقة وبحلق الفقير. تزوج طير في ذاك الزمان علي يدعى ويجي يقعد بالاخير، وعندما نلتقي كل يوم كان كبير علي، الله يسلمك، كبير كبير علي. كل يوم كان في وقت الطعام القاسم الله بحلقة وبحلق الفقير. وتزوج طير في ذاك الزمان علي يدعى ويجي يقعد بالاخير، وعندما ننتهي من ذاك الزفاف كان بيده يقفها ويلم الحصير كل غلطه. وعندما ننتهي من ذاك الزفاف كان بيده يقفها ويلم الحصير. كل ذو سلطة يرى الناس عبيد، كل ذو مال يرى الناس عبيد. وعلي يخجل كان من ينصح وزير، وعلي يخجل كان من ينصح وزير. ومو بطر قبلها يم مريم علي كده علمهم عليك. يم مريم علي بهيئة تمر كان، يم مريم علي بهيئة تمر كان، ومن عطشة نار صار لها ينبوع. لو ما علي وخيره وها يا ابو حسين جاء عيسى ابن مريم قاتل الجوع. يم مريم علي بهيئة تمر كان، ومن عطشة نار صار لها ينبوع. لو ما علي وخيره وها يا ابو حسين جاء عيسى ابن مريم قاتل الجوع. وما يفرق، ما يفرق نبي يجيبون الايتام اول تالي راح يعذب الضلوع. ما يفرق نبي يجيبون الايتام اول تالي راح يعذب الضلوع. مو بطر هزيت جفك بالسلام، مو بطر، مو بطر هزيت جفك بالسلام، مو بطر هزيت جفك بالسلام. درس رد الزرعه بعقول العرب، نخلة الله يا علي ولو ضيف جاك ايدك تهزها لكي يسقط رطب. عجب نخلة الله، نخلة الله يا علي ولو ضيف جاك ايدك تهزها لكي يسقط رطب. شعجب لا وين لا بك ابوك الاجاه وانا لا اعرفه علي ببيتك قصب. شعجب لا وين لا بك ابوك الاجاه وانا لا اعرفه علي ببيتك قصب. ويا بساطتها علي العصرية ذيك، يا بساطتها علي العصرية ذيك. بحوشكم جبريل من يمك قراب، ما يحب تنور طين وكم يتيم وتخبز الزهرة عليه. يا بساطتها علي العصرية ذيك، بحوشكم جبريل من يمكم قراب، ما يحب تنور طين وكم يتيم وتخبز الزهرة وعلي ينقل حطب. انت مو قاتل، انت مو قاتل ولا تهوى القتال. هم ما يقعدون، تبا للعرب. مو قصيد ولا هو القتال، هم ما يهيدون، تبا للعرب. انت تفزع كنت لا تضيع الحقوق، مو اوادم عذرة واحدهم مطب من تمر اصنامهم. عقلي ايش دول على المزاج وكل ساعة مسوي الرب من تمر اصنامهم. عقلي ايش دول على المزاج وكل ساعة مسوي الرب. يا قتال انت وجويس الطحين، يا قتال يا قتال انت وجويس الطحين، ومو اثر لا قصدك تنقي التراب. السيف لا يختنق، مو شغلة حروب، المشكلة الفقار يتنفس لقب.